أعلم أنك تعبت، ليس تعب الجسد، بل تعب أعمق من ذلك بكثير، تعب القلب الذي ينتظر وينتظر وينتظر ولا يرى شيء. وربما في لحظة من اللحظات قلت لنفسك كلاما لم تجرؤ أن تقوله لأحد. أنا لست هنا اليوم لأعطيك كلاما للتسلية، جئت لأكشف لك شيئا واحدا غير حياة كل من فهمه. قانون إلهي ثابت اسمه قانون الفجر الروحي، والقانون يقول: أشد الساعات ظلمة هي التي تسبق الفجر مباشرة. وسأشرح لك اليوم 3 علامات، كل علامة منها تدل على شيء واحد فقط: أن الفرج قادم، حتى وإن لم تر منه شيئا بعد. لكن دعني أحذرك من شيء قبل أن نبدأ. العلامة الثالثة يجهلها أكثر الناس، وهي الأخطر، وستفهم لماذا حين تصل إليها، فلا تغادر قبل نهاية الفيديو. العلامة الأولى ليست خارجية، لن تجدها في الأخبار، لن تجدها في هاتفك، ستجدها في شيء واحد فقط: في قلبك. لاحظ هذا معي. في بداية الأزمة القلب يتخبط، يبحث عن حلول حسب الاحتمالات، يقلق، يسهر، يبكي. هذا طبيعي، هذه فطرة الإنسان. لكن يأتي يوم أو لحظة تشعر فيها فجأة بشيء غريب: هدوء. ليس هدوء اليأس الذي يقول انتهى الأمر، لا فائدة، بل هدوء مختلف تماما. هدوء يقول: يا رب، أنت تعلم وأنا لا أعلم، اختر لي. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. هذا الهدوء المفاجئ هو لحظة تسليم القلب لله، لا للظروف. القلب توقف عن التمسك بالأسباب وبدأ يتمسك برب الأسباب. وأنا أحكي لك هذا من القرآن الكريم. يوسف عليه السلام في الجب، ظلام ووحدة وخوف، لكن القرآن قال: وأوحينا إليه. في أشد لحظات الظلام جاء الإطمئنان. فإذا شعرت فجأة بهدوء غير مبرر في قلبك رغم أن الواقع لم يتغير بعد، فاعلم أن هذا ليس ضعفا، هذا هو أول تحرك للإجابة. والآن العلامة الثانية، وهي التي تربك أكثر الناس، بل تدفع بعضهم إلى اليأس في أسوأ لحظة ممكنة. العلامة الثانية: أنا أعلم أن ما سأقوله الآن سيصدمك في البداية، أن الأمور تزداد سوءا قبل الفرج مباشرة. نعم، كما سمعت، قبل الفرج بقليل تأتي موجة أخيرة من الضيق. الباب يبدو مسدودا أكثر من أي وقت مضى، المشكلة تتعقد، الناس يتراجعون، الأرقام لا تجمع. وفي تلك اللحظة بالذات يهمس الشيطان: خلاص، انتهى. لكن الله يقول غير ذلك تماما. موسى عليه السلام وقومه، البحر أمامهم، فرعون وراءهم، لا منفذ يرى بالعين. وقال قومه بيأس تام: إنا لمدركون، انتهينا، لا مفر. قال موسى وهو يرى ما يرونه تماما: كلا، إن معي ربي سيهدين. وانفلق البحر. ويوسف عليه السلام ظن أن الذي وعده بالذكر أمام الملك سينقذه، فنسي، فبقي يوسف سنوات إضافية في السجن. لكن الله كان يؤخر الوسيلة البشرية ليصنع الفرج بيده مباشرة. أريدك أن تحفظ هذا القانون: العقدة تشتد أحيانا لأنها على وشك أن تنحل. الليل يكون أشد سوادا في الدقائق الأخيرة،
قبل الفجر. الولادة تبلغ ذروة الألم قبل لحظة الخروج. الزيت يكاد ينفذ قبل أن يشتعل المصباح. فإن كنت الآن في أشد لحظاتك ضيقا، فربما هذا هو أكبر دليل على أن الفرج قريب جدا. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، كررها الله مرتين في آيتين متتاليتين، لأنه يعلم كم تحتاج أن تسمعها وأنت في أشد الضيق. والآن وصلنا إلى العلامة الثالثة التي وعدتك بها في البداية. هذه العلامة يمر بها كثير من الناس كل يوم ولا يعرفون ما تعنيه، وحين ستفهمها ستتذكر لحظات بعينها في حياتك، وستعرف أن الله كان يكلمك وأنت لم تنتبه. العلامة الثالثة تكون في أشد اللحظات قلقا، ثم تفتح المصحف فتقع عينك على آية كأنها نزلت لك أنت تحديدا، أن تكون في سيارتك فيذاع حديث أو خطبة تتحدث عن حالتك بالضبط، أو ترى رؤية في نومك تملأ قلبك بالطمأنينة حين تصحو، أو تكون ساجدا فتشعر فجأة في أعماقك أن مسألتك قد قضيت رغم أن الواقع لم يتغير بعد. هذه البشارات الخفية الناس كثيرا ما يتجاهلونها أو يظنونها مصادفة أو يخجلون أن يتحدثوا عنها، لكنها ليست مصادفة، هي رسائل الله لقلبك قبل أن يصل الفرج لعينيك، لأن الله لطيف يطمئن قلبك أولا قبل أن ترى النتيجة. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الطمأنينة التي تأتي مع ذكر الله قبل تغير الواقع، هذا هو اليقين الحقيقي. اليقين ليس أن ترى الفرج ثم تؤمن، اليقين أن تؤمن قبل أن ترى. فإن جاءتك لحظة في الليل أو في السجود أو وأنت وحيد وشعر قلبك بطمأنينة لا تفسر لها سببا، لا تهرب منها، عش فيها وآمن أنها رسالة. وبقي شيء أخير، أهم شيء في هذا المقطع. أريد أن أقول لك شيئا أخيرا. ربما أنت الآن تمر بكل هذه العلامات الثلاث في وقت واحد. ربما تشعر بهدوء بعد تعب طويل، ربما الأمور تعقدت أكثر من أي وقت، ربما جاءتك بشارة خفية لم تفهمها بعد. إن كان الأمر كذلك فأنت لست في نهاية الطريق، أنت في آخر خطوة قبل الفرج. الذين استسلموا قبل الفرج بساعة لو صبروا ساعة واحدة لرأوا ما لم يكن يخطر على قلبهم. لا تكن منهم، ولا تيأسوا من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. وأقول لك بكل صدق، ما وصلت لهذا المقطع صدفة. الله الذي أوصلك لهذا الكلام اليوم هو نفسه القادر أن يوصلك لفرجك غدا. ثق بالله. وقبل أن تغلق الفيديو اكتب في التعليقات اللهم فرج، أو صل على النبي صلى الله عليه وسلم، فإن الصلاة عليه تفرج الكرب وتقضي الحاجة. وشارك هذا المقطع مع شخص تعلم أنه يحتاج أن يسمعه الآن، ربما يكون ذلك سبب فرحك أنت.